السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، كيف الحال والأحوال؟ كنتمنىكم تكونوا في أتم الصحة والعافية، وكنقول لكم رمضان مبارك سعيد باش ما تمنيتوا الصحة والسلامة والعافية. قلت ضروري ما نبارك الأصدقاء ديالي وأحبائي العزاز على قلبي، نبارك لهم هذا الشهر هذا، والله يجعله ان شاء الله يكون شهر ديال الخير والبركة والتيسير والهنا والصحة. الصحة هي كل شيء، اللي عنده الصحة عنده كل شيء، والله يرفع علينا هذا الغلاء يا ربي سيدي ومولاي. اليوم انايا درت غير البريوات بالكاوكاو معسلين اللي كيجيو بطريقة سهلة وكيعطيو واحد النتيجة جد رائعة، وطريقتها هي سهلة ما معقداش. ان شاء الله غنشاركها معكم في القناة ديالي، قناة عالم جديدة. اللي ما تنساونيش الله يرضي عليكم باللايكات وبال partage، وكنشكر الناس اللي كيشجعوني واللي كيدعموني، ومنهم محمد نعناعي، كنشكرك بزاف. هاد الاخ راه صراحة يعني غنبقى نشكر فيه، ما غيوفيش يعني الخير اللي كيدير صراحة. الله يعطيه صحته الله يشافيه ويعافيه. وكنشكر جميع الناس اللي كيدخلوا عندي وكيشجعوني وكيخليو لي واحد الكلمة طيبة. كنشكركم من اعماق قلبي، وكنتمنى لكم شهر مبارك سعيد، وباش ما تمنيتو يعني تحققوا كل الاماني يا سيدي ربي. وكنقول لكم بصحة فطوركم وبصحه وراحة، واستودعكم الله حيث لا تضيع ودائعه.